شو عملتي اخر شيء؟ بسط العالم. بست العالم؟ وليه بس؟ وليه بست العالم؟ شو عملتي اخر شيء؟ بسط العالم. وليه بست العالم؟ لك شو بدي اقول لك؟ يا عمي قولي لي. شو اسمك اول شيء؟ 4 سنين. عم بسألك شو اسمك، مش قد ايه عمرك؟ أنا بدي أقول لك شو عمري. وأنا بدي أقول لك، وأنا بدي أقول لك إنه اسمك هدى. طيب أنا اسمي هدى، هيك عارف. أو من وين جاي هدى؟ من صيدا. كل هالمشوار جيتي لهون كرمال تغني؟ Yes. Yes. كرمال تغني شو؟ يا يا واد يا تقيل. وبص ازاي؟ كده كده هو. مين مين؟ طفدوا قلبي. شو؟ شو صار؟ شو صار؟ ضحكتوني. مين ضحكك؟ انت. دغلت هدى هدى هدى، لما كنت عم تغني ليه كنت عم تغني لي الي؟ لا عشان هي اللي غناها هيك. قول لي شو هي الغنية؟ شو اسمها؟ طب يا ود يا تقيل، عارفها انت. كمان مين بغنيها؟ سعاد حسني. مين سعاد حسني؟ يغني يا ود يا تقيل، يا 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 مسيبني، يا ده انا بالي طويل وانت انت عاجبني، بس يا ابني بلاش تتعبني عشان عمرك ما هتغلبني. يا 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 ود يا تقيل. يا عمي شو هيدا؟ بتعرفي سعاد حسني من هي؟ بتعرفي شو بتعمل سعاد حسني؟ شو بتعمل؟ ارقص وغني. بترقص وبتغني؟ وانت شو بتعملي؟ ارقص وغني كمان. سعاد حسني لبنانية؟ شو لكن؟ من وين سعاد حسني؟ من مصر. من مصر. بأي فيلم كانت تغنيها هالغنية؟ خلي بالك من زوزو. خلي بالك من زوزو، هيدي بدها زقفة. بشو مشهورة سعاد حسني؟ بشو مشهورة أكثر شيء؟ أمورة وحلوة وغندورة. سعاد حسني أمو شو؟ أمورة وغندورة وحلوة. أمورة وغندورة وحلوة. وهدى شو؟ أمورة وأمورة وحلوة كمان؟ وغندورة. وانت كمان هيك؟ وانت أكثر من هيك كمان. يا أمورة ويا غنوجة. شو بيقولوا لها سعاد حسني؟ شو بيقولوا لها؟ سندريلا. سندريلا. وين هي سندريلا؟ أنا أميرة النائمة. انت شو؟ إذا هي سندريلا انت الأميرة النائلة، انت أحلى أميرة. وبتعرفي ليه اسمها سندريلا؟ عشان حلوة. عشان حلوة. وانت ليه انت أميرة كمان؟ عشان حلوة. يا عم شاطرة كتير. هلا غنيت اليوم هالغنية، بتحب تغني أو ترقصي أكثر؟ أرقص. ترقصي؟ على شو بتحبي ترقصي؟ يا يا واد يا كتير. بدك ترقصي هلا عليها؟ يلا خلينا ترقصي. يا. وبعد هدى رح نروح عالضيعة بعد ال break.